تنتيزي وزو أنت إلا وين يتحركن الموفمون بربر خدمن ديس أثر ناس بلا ما نسو باللي سي بروميي الارمي 31 اوت إلا ان سيمينار اشوف غير غادي لي سياكي بغي غادي لي نكوني لي تمورت القبائل من مزوره نغمي خدمنا نشتا غاسكا سيتا موفمون اوريزونتال ورسعاري ضرن ورسعيرا اقرو لا معنى لانت لي روبير تاكي تدو بلا نغالا الدوسيي يعكورن لغلي دوسيي ديوسان غير الزفيرس انا فغاس واوري حكم دوكا لا معنى غاساكي مزيان ناكي زمرنا بغوالن غار في لا بلاتفورم اجبد ماك اين اوليا واساكي يا زمافن مازال ندوها في مازيغ على خاطر تمازيغ تساكي مراد قار لونغ ناسيونال لي اوفيسيال لي كونستونت اثاين فيلا كان غاف الكاغط غبار سالنا كدينا جماثنا معنا امنو مازاليس امنو غادي تكمل ماشي كانت خاطر مرات ليني لا ديمقراسي فقن غير تمازيغ فقن غير وين يلهان فقن غير وين السلام اوا كناني لي ذي ليسر تنمرت نقول à la veille de 20 avril, nous avons dit oui, le pouvoir mafieux et assassin, toujours nous disent. Qu'est-ce qu'elle a fait le 20 avril, c'est le porteur et c'est l'âme de la démocratie du pluralisme. Ils ont fait un bon d'un, autant que culture, civilisation et langue. Malheureusement, il y a à la veille du 20 avril, c'est un grand repère pour Adelani Mazeran. Ils ont arrêté et incarcéré brutalement un journaliste liberté. On lance un soutien indéfectible à ce journaliste et les journalistes engagés pour le changement du système en Algérie. وإلا قرا نسوسم أساكين تاع شون ديسلوكلن ومنو غير نو غير لان دي روبر إن ديسلوكل لان تلهوايج تيليسا ونزمر أنفاس في الأساس دونك منو غير نو السام اسكا تمازيغ لا السام اسكا تمازيغ لا السام اسكا تمازيغ اسمكتين سنة تفسوتين تفسوت 80 تفسوت تابركان نزوج على فيون لو كان نموغل بتزورا تفسوت 80 قرنا كان جروي تيمسيري ليستوار سي دي لوسون انا في بالي في موسونين 80 لان كراد تمسيري يا 300 اتيري دو مومون دو 80 ثم زواروث وذي ديكرن ب 80 سبدند le combat pacifique. Ce sont les acteurs de 80 qui ont initié le combat pacifique. وكذا ديكرن بثمانين يتزوارن غارو منو ستلويث. منو ستلويث سوا شو ديلا إلا استكفاء إلا سوالا إلا سيفاس ندير الماوان وديلي راه سواين النظام فكي تمزوروت تمسير تمزوروت نتفسير 80 تمسير تسناف. Le mérite aussi des acteurs de 80, ils ont popularisé, ils ont rendu populaire la revendication de Mazir. La revendication de Mazir, au niveau d'une élite qui vrai, a commencé le combat, a initié le mouvement 80, mais après toute la population de la Kabylie et de l'Algérois a pris en charge cette revendication. La preuve, il y a eu des grèves, celle du 16 avril, il y a eu des manifestations, des marches partout dans la Kabylie et l'Algérois. Donc la revendication est devenue populaire. أسوثر 80 يغال إرفديت أكو جدود أكيد تمسير تسفناد تمسير تسلاثا. Le mérite aussi des acteurs de 80, c'est qu'ils ont associé
les revendications culturelles aux libertés démocratiques. نانك باللي وزميرة أتيلي ثمازيغ مولاش ثوكدوث ثمازيغ تف إيمانيس كان دي ثوكدوث دي ثللي لا بروف ثمازيغ في لونغ ناسيونال اوفيسيال ميارا ساد وسان وديفان ويرا ولا شي دريمن ولا شي سلماذن ولا ذين الماذن سنقاس نسيسن ولا باش تروح تغر تمازيغ ولا هاك تخدم هذاك التسريح هاك دير ليغاليز سي لاميري هاك تسوثور نتورا لادمينستراسيون دو ليدوكاسيون ناسيونال اي لي بارون ديالك ولا قام كي يخدم هذاك لوتوريزاسيون باش تغرد وكيد الباطل داعي دونك تمازيغ اتجوج اتنرني ذو ثوكدو ذي ثللي اندو لاش ثوكدو ولاش تللي تمازيغ الا وغالي نغرب فيه الا اصنقص الى ندير سي كذا كي يبغى دينار تيمسيرين ديجا الموفمون 80 ما تفسو تافركان يضرى الباطل ديالش جرحنت في سيتوان وجرحنت تواشولين غلين غير مزيان تيلاوين دير كازن ازال 128 يوطني قالين ديال الباطل ذا ندي تزواره يفسو تافركان تكرد سوذم نتلوي امنو دي تزواره وردي لي سوين نض كرن ديال مزيان مي نغانكر محمد سينيسا في لا بريغاد دو جوندارمري كواف الدواله 18 افريل 2001 المزينين دي كرن امذاني دي كرنا كون بعد كرن دي وكنا درنا الباطل في المنسى وكنا حاضرين في واشولين سن حاضرين في لي سيتويان دو لا كابيلي ديال الوقت اللي لا سي لي بروفوكاسيون aussi bien des erronis qui a qualifié de Mohamed Sissa de voyous, les provocations des ministres, du pouvoir, du président même de l'époque, de tout le système qui a إكشعل التمس ما تشيل المزين إكشعل التمس سي لي بروفوكاسيون دي بوار إكشعل التمس نقوليا من نورنا أرثورا مازاليت ستلويث يوكنا نوض ثوكدوث يوكنا نوض أرث موزغا pour une Algérie libre, laïque, démocratique, ni militaire, ni islamiste. وكي إذا منو إدني ويسيزيك وكي إذا أنا نكمل أصيار زداد. ثاني ميرتنو. Pouvoir! Assassin! Pouvoir! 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 لا شو تعطل عكس عندك خبر الله يبدا أصلك لاش مهنة تحوشوني جدرميا أصلك لاش مهنة تحوشوني جدرميا مثغيل من قبيل تسوني جدرميا شني تحوشوني جدرميا مثغيل من قبيل تسوني جدرميا مازيغا ما زال حاوس العقل كان حاوس العقل مازيغا ما زال ذي مازيغا ما زال ما زال ذي مازيغا ما زال ما زال ما زال ذي مازيغا ما زال ذي مازيغا ما زال ما زال ما زال ما زال ذي مازيغا ما زال ذي مازيغا ما زال ما زال ذي مازيغا ما زال ذي مازيغا
احبس بوفوار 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 كريمينال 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 سلاح ولا الكلام ولاش سماح ولاش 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 سماح ولاش توبيرك سليما زيغان الزول في الاول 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 تماشيغ تلا تلا اسا اسكا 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 تماشيغ تلا تلا اسا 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 pouvoir criminel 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 نبيري وناس حمزي libérez l'ONAS Hamzé, libérez la Gambie, libérez, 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 libérez l'ONAS Hamzé, libérez l'ONAS Hamzé, libérez, libérez, libérez l'ONAS Hamzé, libérez l'ONAS Hamzé. البرينتون امازيغ اي البرينتون نوار هذا في كان اتمنى اسني شبانا ساقي يعني 80 غادي ديك التزوير يدفعوا في بلاد الجزائري اوريا قبيله البطريلان ديال والي خمسه تاعني كوماسي شي الماتنا غير الناس يعرفوا بي دار المولود مع عمري هذه حنا كونفيرونس بعد اوبيشن لي زوتوريتي اتماتنا يتيجوزو قبيله شوالاكي تسداوي في الواد عيسى اكرمات لا شوف يسرح ناس وصد خمسه تاقي انا كنجام الدوله وديس كاع العسكر شيخ جاميس على لينيفرسيتي تيجوزو عندها تعدانا خمر البطره في الغاشي دونك تاع وين بعد تمر القبائل تدري كل القبائل حاركين قبائل تراين ضرونا كلي دوكا اش ني يسبعيتي وسحبس قمدانا طورطري قمدانا من بعد يكمل الكومباياكي بريدونتيتي امازيغ الى الديمقراسي اللي ضربه دلوب اللي زالي كتربع 14 بيان سور كلا راه قلب الكارطه الان دابا ماكنا افونسين دي تمثال تمازيغ انا من 98 ان هذا بوياكي يخدع صرصاص باش يعبر مع طب الولاش عند القبل قبيله اكرنت شحال يقبليسين الموزن الغاشي بديت مسات مع طب الولاش 2001 يعني تفشو تبركان عند ساكن قبائل السيدي بريد تفشو تمازيغ دونك اجا ضاربين بريد ولا تعدان حقرني
ايوا قرمح مصير يساوي تاني بريكات انا غاتلينا كامور يقريرو قبيله البطله مينا اكرمت يضرب وخسر عندها 128 دزمات الامبلانس يعبر بيموتن وإلى قرات نسو واحد 5 ميل بريسي يقدرات عندها بلاتفورم يمرمي تمر الخبازو بعدين بلاتفورم مقارنه بلاتفورم الاقصى لا بلاتفورم الاقصى راهي طاش لي بوان يقلان ديك سلوميزاريزاسيون تمازيغ ديك الكونتر لابينيتي ديك انيتا ديموكراتيك بليس لاغني ديك انيتا لا بريموتي دو سيفيل سور الميليتير يلاقيو البوا ديال لا بلاتفورم الاقصى عندها تقرر متر sur les autorités élus, c'est-à-dire les services de sécurité. De المراح من الجدارمية بوليس ماشي دا جدارمية البوليس يحكم عليه. دونك يكمل كنيو ومنو دونك تامر القبايل ماشي بوساكي والسكر هاد ماكنا يقوم يدير مومون ناسيونال والسكر العيبة اللي يقدرش يدير مومون ناسيونال في المزيغ والسكر العيبة اللي يقدرش يدير اكاديمي بربر يمثل ابو قارون الاكاديمي بربر فلاش يعبر بمساد معدار والسكر هاد ماكنا ويف بي لي بوزور دو بوب ديك السنة ابو قارون شريف ماش وحدو هارونا فلاش يعبر بي وإلا قرانت تسدي مدار اللي يديرها في المزيغ هاي مدر هاد ديمو بواكي اللي وينت تغيبنا اللي قبل خمي تقارو دوينانا ودي ورا اللي مسيدي ودي ورا مانا قرب الكارطاب ودي ورا العروش دي وينت ودي ورا ودي يقيم خابيتي تنزيه وين اوريا خليميقيا ما دونك اساكي اماسكا نكون قادر الباع نصدالا بداكي انيتا ديسونتراليزي البورداكي انا حاجه ديال ليتا جاكوبان ليتا سونترال ثانيا المرتضى الحفيظ وكي قاسمي حفيظ في الولاية توفيرت سريدة قلاصي لا مارشاكي l'anniversaire de double anniversaire de printemps berbère et de printemps noir 2001. L'hommage à nos martyrs. Pouvoir criminel, pouvoir criminel, pouvoir criminel, pouvoir criminel, pouvoir criminel, criminel. سلام صباح تمام
ناكل قبايل نعيا بالبطل خمسة ثمانية portable. نفسه الثمانية ناكل قبايل نعيا بالبطل خمسة ثمانية تجرح ولوان ناكل قبايل نعيا بالبطل خمسة بركات تجرح ولوان ناكل قبايل نعيا بالبطل خمسة بركات تجرح ولوان ناكل قبايل نعيا بالبطل خمسة بركات قبايل نعيا بالبطل خمسة بركات تجرح ولوان ناكل قبايل نعيا بالبطل خمسة بركات ناكل قبايل نعيا بالبطل خمسة بركات الله بونغارد تجرح ولوان